كونك توجو مهيئه باللي راهم جايينك دي كوم الحياه. الحياه صعيبه بارفوا، كونك مهيئه باللي انتي فورت، انتي مالغري تو غادي توقفي على رجليك، توقفي وتواجهي. هذه يسموها التحديات. واجهي التحديات، واجهيها. السلام عليكم خوتي وخواتاتي. اليوم جيتكم بواحد السوجي اون ريبونس على واحد الكومونتير خلاتها لي متتبعه تاعي، وعدتها ندير عليه فيديو باسكو فريمون سا ما بوكو انسبيري. عطاني افكار جو فولي لي ترانسميت باش نفع تو الموند، باسكو لا سيتوياسيون تاع هاد المراه اللي كتبت لي تخصنا كاع، سيتادير كاع اون بو ترافيرسي لي ميم زيبروف، نفوتو بنفس المراحل. سي بور سا غادي نهضر لكم على موضوع اللي انا سميته كيفاش تخرجي من قلبك، من ليسبري تاعك، من لو كور تاعك هذيك الانسانه القويه، هذيك الانسانه المحاربه في الحياه، هذيك الانسانه اللي توصل للاهداف تاعها مالغري لي ديفيكولتي. كومون ريفيلي ليتا ديسبري تاع ان غيريي، كيلكان يحارب. دونك هاد الانسانه قالت لي في الكومونتير فوالا عندها 4 تاع الوليدات، كانت عايشه مع راجلها ترونكيل، تزوج عليها، ما راهيش عارفه اش دير في الحياه، راهي بيردو، سي نورمال، راهي تودرت ماهيش عارفه. ايبروف صعيبه في الحياه. الحاجه الاولى غادي نقولها لكم وغادي نقولها لك يا اختي الكريمه، سي كو جو تو راسور، حنا كاع بني ادم فوق الارض نفوتوا بامتحانات، نفوتوا بمشاكل، ونفوتوا بديفيكولتي، ما راكيش وحدك، رانا كاع كيف منا من الغني للفقير للعائله، كاع العائلات يفوتوا بالمشاكل. سوف كو كاين الناس اللي تفوت بمشكل elle sait se relever، تعرف ترفد روحها، تولي بلو فور. وكاين الناس كيجي هذه كو تاع الحياه ما تعرفش تروح للديبرسيون، الانهيار العصبي. لا بغا نفس المشكله تصرى لدو بيرسون ديفيرونت، كاين واحد يعرف يجيري المشكله، وكاين واحد يسولا سالي ويقول لك صايي هذه هي حياتي، ويبقى يشتكي ويدير في لي زيكسكوز وما يرفدش روحه. الوغ انا غادي نقول لك 7 تاع المفاتيح اللي توريك كيفاش تكوني محاربه في الحياه، كيفاش تديباس هاد الامتحانات وتنوضي بلو فورت، قويه. الحاجه الاولى اللي نسميها لو ديباسمون دو سوا، ديباسي روحك، ديباسي لي ليميت. حنا كاع انسان عندنا زون دو كونفور، عندنا كي نقولوا منطقه تاع الراحه تاعنا، عايشين فيها ترونكيل وكاع. بصح كي تجيك امتحان في الحياه لازم لك تخرجي من هذه المنطقه تاع كونفور. لا بغيتي تحلي المشكل تاعك لازم ماشي تقعدي في حياتك اليوميه باسكو بون ما راكيش باغيه تدير ريسك، ما راكيش باغيه تبوجي تقولي يا صاي. لازم ديباسي روحك، لازم تخرجي من هذه المنطقه، تسيي حاجه جديده. الناس ما غاديش تجي في بلاصتك تعيش حياتك وليستوار تاع حياتك انت غادي تكتبيها بيديك، الديستان تاعك انت غادي تكتبيه بيديك، المكتوب تاعك انت غادي تكتبيه، انت غادي تقولي هاش راني باغيه، انت غادي ديسيدي. نقعد مع راجلين طلق حاجتك انت غادي ديسيدي، انت غادي توريونتي حياتك هي. بصح بوغ سا باش تنجحي لازم ديباسي، لازم تتعلمي حاجه جديده. باغ اكزومبل المراه كي تخرج تخدم باش توكل وليداتها، جو سي تبان لك بلي انت صعيبه، تبان لك بلي ماشي هذيك هي، تبان لك بصح كخوا موا امنيني ما غادي يصرى لك والو. او بي غادي تولي انسان واحد اخر، تعلم اشياء جديده، انسان بلو فور. خرجي من منطقه تاع الراحه تاعك. انت شراكي حاسبه الناس اللي تنجح او كوتيديان وتنوض وتستقوى، حتى من ترافيرسي لي زيبروف، تترافيرسي الامتحانات تاع الحياه وتتعلم صوالح جدد. ما تقعدش تبكي في قنت على بالي،
عندك لو دروا تبكي وعندك لو دروا تعيي وعندك لو دروا تكرهي. تعرفي علاه؟ باسكو حنا ان اتر هيومان، حنا انسان نعيو ونكرهو ونبكو. عندك لو دروا، لا صرات لك مشكله في الحياه عندك لو دروا ابكي عيطي. باغ كونطخ ما تقعديش في قنت وتقولي صاي هذيك هي حياتي. لا لا، رفدي روحك، بوج توا. دونك الحاجه الاولى سيتي ديباسمون دو سوا. حاجه الزوجه اللي انا كونسييها لكم باش تخرجوا هذاك المحارب اللي في قلبكم كي تصرى لكم مشكله، il faut réagir. حاجه الزوجه هي prendre une décision rapide، تدي قرار كومون دي رابيدمون بالخف، ماشي تقعدي تستني دي زاني اعوام واعوام باش تدي قرار. لا بغى غادي تدي قرار خطا، معليش غادي تتعلمي منه. لا بغى سي با لا بون ديسيزيون. بالوقت تولي تتعلمي تدي لي بون ديسيزيون، قرارات الصائبه بالوقت تتعلمي تديها. بصح انتي اصلا لا قعدتي في عدم القرار بروحها. عدم القرار قرار، تقولي انا ما نديسيديش شنو في بلاصتي، هذا بروحها قرار سيء. اللهم تعلمي tu agis rapidement، تدي لي شوز ما تخافيش. شغدي يصرالك زعما يعني نشاوروا عند ربي. جو دير شغدي يصرالك لو بيغ، ما يصرالك والو، تولي غير بلي فورت. alors prends une décision rapidement. ne reste pas parce que c'est vraiment l'inconfort. تقعدي تيا في بلاصتك ما تتحركيش، قاعده تخمي ندي ديسيزيون ندي قرار ما نديش قرار، تقولي دي زاني كيما هكا تضيعي في حياتك. دي قرار كي تصرالك مشكله، دي قرار كي يكون عندك بروجي وتبغي تجيري، دي قرار كي يكون عندك كوبل علاقه وما تعرفيش تروحي تخرجي، دي قرار. قري لا بغى قرار سيء، قري واسومي الريسبونسابيلتي ديغيير، دي المسؤوليه تاع القرار تاعك. معليش حنا كاع تجينا صعيبه، كاع رانا كيف بصح معليش دي المسؤوليه تاع القرار تاعك. كيما قلت لكم قرار مهم بزاف، القرار. الو الحاجه الرابعه لازم تفهميها هي chaque coup te rend plus forte ou plus fort. كل ضربه غادي تقويك، كل ما تطيحي غادي تعاودي تنوضي. كيما البيبي كي يبدا يتمشى يطيح نوض، يطيح يعاود ينوض، يطيح يعاود ينوض. كل حاجه غادي تقوي. كيما من ديري سبور تعاني الميسكل تاعك يضرك باش تنقصي، باش كل ضربه في الحياه غادي تقويك. اي كروا موا n'importe quel être humain، اي انسان فوق الارض داليكو، اي انسان فوق الارض عنده امتحانات، اي انسان لستي بوحيده، كاع الناس كيف. il faut juste comprendre باللي كي تجيك ضربه في الحياه لازم لك توقفي انوفو. تضعفي لا بغيتي تضعفي كيلكو جور، تضعفي لا بغيتي تضعفي كيلكو موا، ما كاش مشكل. ابكي ندبي نوحي ما كاش مشكل، بصح عاودي نوضي، كونك بلي فورت، عاودي. هذا هو الانسان القوي، هذا هو الانسان. عندنا كاع في الانتيريور تاعنا اون بارتي ماسكولين، جزء ذكوري. خرجي هذاك الجزء الذكوري من الانتيريور تاعك، خرجيه. نعطيك غير اكزومبل، شوفي غير اون مامون كي يدير على ولادها، يجي غير واحد يخرب لها في ولدها، تكون عاقله مراه انسانه جونتي، واحد يدور لها بولادها تولي كوما الليون، تولي كالسبع. كاش اللي يدور لي بولدي، شفتوها كي تولي المراه كي يدور لها بولادها. هذا غير اكزومبل. دونك تاني كل ضربه تقويك، كل ضربه في الحياه سي با لا بين تقولي elle va me servir à rien. non elle va te servir à beaucoup de choses في الحياه. غادي تستفادي من هاد الضربات اللي غادي يجوك في الحياه، تستفادي منهم. الوغ حاجه باش ما ننساش الخامسه، ولا ماني عارفه. وي هي البيرسيفيرونس.
كونتينيتي، تكملي العزيمه كيما نقولوا. عندك بروجي، عندك مشكل باغي تحليه، روحي جيسكو بو، كملي ماشي غير تما وتبدي وتديري مشروع وتبدي حاجه وتقولي هي صاي انا كرهت ومليت. هاو انتي تكرهي وتملي، شكون غادي يديرها في بلاصتك؟ لا بغا اليوم راكي عيانه، لا بغا اليوم راكي ديبريمي تحت كوربيته وقلتي اليوم نوض غدوه نوضي، لا بغا معليش عييتي وكرهتي معليش نرقدي بصح غدوه نوضي. كملي في المشروع تاعك، كملي في العلاقه تاعك، كملي في صوالحك، في حل مشاكلك. هذا المثل ينطبق على كاع لي سيتوياسيون تاع الحياه، على كاع الامتحانات تاع الحياه. كي يكون عندك انت اكزاما في ليكول ولا تكمليه، تكون عندك قرايه تقريها تكمليها، لا بغات تو ايشو، لا بغات تخسري تعاودي تنوضي. تبدي مشروع تخدمي ما عجبكش، حليتي قناه ما خدمتش، كملي. اليوم ديري غلطه والغدوه تستفادي منها وتعاودي تسقميها. هذه هي الحياه، ماشي كلشي مكتوب في ورقه بيضاء هاش ديروا يا سهله كيما هاك. لا، هذا هو لو شارم تاع الحياه، هذا هو الجمال تاع الحياه، كي يكون فيها صوالح دراما، وديك الدراما تقويك وديك الدراما تنوضك. alors ne laisse jamais tomber. عمرك ما تقولي صايي كملت حياتي وكرهت. لا، حياة ربي عطاها لنا باش نعيشوها بالحلو تاعها وبالمر تاعها. عيشيها حياة شابة، لازم غير تعرفي باللي سي نورمال. لا كاين ديكو سي نورمال، هادو امتحانات وغادي تشوفي باللي من بعد النتيجه تكون حلوه. غير كملي، لا بيرسيفيرونس، العزيمه. Alors, sixième point. J'en ai parlé dans ma vidéo précédente, اللي غادي نخليها لكم في la description. الفيديو التالية هضرت على l'entraînement, l'habitude, la répétition. Le sixième point هو l'entraînement. تونطريني روحك على حل المشاكل، على حل كاع لي كونفلي، على حل الامتحانات. كيفاش يقولوا انترينمون بالعربيه؟ تحاولي اون فوا، دو فوا، تروا فوا، كات فوا. محاوله، ما تحبسيش من المحاوله، ما تحبسيش من الريبيتيسيون. وتعاودي ديك الصالحه حتى تولي لك عاده. لقيتي حل المشكله تاعك ما عجبكش، عاودي لقي حل واحد اخر، كملي لقي الحلول. نو لاس با تومبي، خاطرش من بعد تشوفي كي تعاودي الحاجه بليزيور فوا دوك تشوفي غادي تولي لك عاده، وغادي ديك العاده تولي لك حاجه ساهله تشكيه انت تعرفي ديريها. غير بدي قولي بسم الله وعاودي. هذا ينطبق في كاع المشاريع. هذا المثل وهذا ليطا ديسبري تاع لو غيريي تاع المحارب ينطبق في الحياه، في الحياه في كاع المواضيع. كونك توجو مهيئه باللي راهم جايينك ديكو من الحياه. الحياه صعيبه بارفوا، كونك مهيئه باللي انتي فورت، انتي مالغري تو غادي توقفي على رجليك، توقفي وتواجهي. هذه يسموها التحديات. واجهي التحديات، واجهيها. علاه انتي ومشي واحد اخر؟ حنا كاع انسان، حنا كاع دايرين كيف كاين اللي يقول لك انا نبكي ونرقد، وكاين اللي يقول لك انا نوض مالغري تو، نوضي وتحبكي. Donc voilà, ça c'était l'entraînement. Dernier point, le septième point, اللي هي ديري في بالك بلي nos actes ont un impact dans la société. كل حاجة غادي ديريها عندها الصدى تاعها في لا سوسيتي، عندها الامباكت تاعها، غادي تاثري على انسان واحد اخر في المجتمع. غادي انتي كي تنوضي نعطيك اكزومبل وتتحركي وتستقوي، ولادك غادي يدو منك ليكزومبل، غادي يديروا كيمهم. غادي تاثري على انسان واحد اخر هو تاني غادي يدير كيفك، تاثري على مجتمع كامل. كي تكوني محاربه الناس تدير كيفك، تاثري فيهم. كي ديري مشروع وتبغي تجيبي فيه النفع على الغاشي غادي تاثري فيهم. ديري في بالك باللي كاع لي زاكسيون تاعك اللي غادي ديرهم في الحياه، كاع لي زاكت، كاع في كاع المجالات، اي حاجه غادي ديريها غادي يكون عندها امباكت، غادي يكون عندها تاثير. وهذا هو الحافز تاعك
باش تكوني محاربة au quotidien guerrière ما تخليش لي ديفيكولتي يطيحوك نوضي وتحركي وقولي بسم الله وتوكلي على ربي وامنيني كي تكملي هذاك ليكزامان ولا الامتحان غادي تكوني فيير دو توا ميم غادي تكوني فخوره بروحك فخوره بواش درتي غادي كي تشوفي لو شومان تاعك ديغيير تشوفي طريق شا درتي تقولي واو انايا جو سوي فام فورت جو سوي وندر وومن غادي تخلعي في روحك. Voilà, bon, ben ça sera tout pour aujourd'hui. On a juste le commentaire de la dame, vraiment ça m'a beaucoup inspiré pour lui dire انتي ديسيدي في حياتك، انتي ديسيدي في قصة حياتك، انتي ديسيدي في مكتوبك، انتي تكتبي قصة حياتك، غير ديري لي شوا، غير ديسيدي، غير قري ودوك تشوفي يجيب لك ربي ناس في طريقك يعاونوك، يجيب لك ربي دي بوان في حياتك يساعدوك. Tu verras, crois-moi. Bon là عجبكم السوجي s'il vous plaît ما تنسوش ديروا لي اشتراك في القناه وتاكتيفوا الجرس وديروا لي ان بيتي لايك اي ان بيتي كومونتير باش تشجعوني ولا عندكم مواضيع مشاكل بور لابوردي اونصومبل كتبوا لي المشاكل تاعكم راني نجاوبكم راني نجيب لكم حلول راني هنايا معاكم on va tous ensemble avancer vers la réussite كاع غادي افونسون ensemble. Voilà, je vous dis à bientôt. ربي يخليكم خوتي وخواتاتي. Je vous fais des bisous. نبغيكم بزاف بزاف. Ciao ciao.